السلام عليكم حبيباتي، صباح الخير عليكم كامل. نتمنى تكونوا كامل بخير وبألف عافية، وربي يجعل هذا الصباح بداية خير وبركة عليكم وعلى أحبابكم. اليوم جبتكم بروتين صباحي محفز، نحاولوا نرجعوا للنشاط ونردوا لديارنا الحيوية ولقلوبنا. نبدأ بذكر الله ونصلوا ونسلموا على حبيبنا المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام. أصبحنا وأصبح الملك لله، العودة بعد الغياب، بعد الحداد، بعد الوجع، والحمد لله على كل حال. الفترة كانت علينا صعيبة بزاف اللي جازت، نحمد ربي ونشكره على كل حال. الحياة تستمر. إذا كنت جديدة حبيبتي في القناة نقول لك مرحبا بك من القلب، وإذا كنت مشتركة عندي نقول لك دار دارك والعتبة لينا. هذا خامس فيديو على قناتي، وإن شاء الله يكون بداية مشوار جميل نجتمع فيه على كل خير، ونكون نتلاقاو فيه كل مرة على خير وطاقة إيجابية. وما تنسيش تشتركي وتفعلي الجرس باش يلحقك كل جديد. يلا بسم الله نبداو يومنا، وإن شاء الله تلقاي في هذا الفيديو شوية راحة وشوية تحفيز وشوية طاقة إيجابية. كما كنتم شفتوا هويت la chambre تاعي، حبيت يعني ننظفها شوية شوية شوية، مش راح نديرو تنظيف عميق. لهنا سقمنا البونك، يعني عاودنا رجعنا له le couvre-lit تاعو. وجيت لهنا حاب بنتي تنظم لي هذيك la coiffeuse اللي راهي كما تشوفوا مخروبه، كل مرة نجبدو ونعاودو نرجعو هكاك الحوايج. يعني راكم تشوفوا الخردة كيفاش راهي، نخملو القيس قيس قيس ما نشوفوها يعني مخمله شوية. لهنا astuce، شوفوا لي la coiffeuse تاعنا بيضة، ما درت لها الزجاجة مازال، درت لها هذاك film alimentaire اللي نطيبو به باش ما تتبقى عندناش. دوك تشوفوا واحد البقعة جات في الدرج، ساح الزيت ولا سيروم ولا ما علاباليش، تبقعت. كنت ما درت لهاش لداخل في القجر، mais راح ندير لها حتى ندير لها زجاجة ولا ندير لها كاش هكا عفسه اللي باش ما تتبقى عليش. لهنا خليتها هي تخمر لي في la chambre، ونروح ندخلوا للهمسه تاعنا. تعرفوا يا البنات باللي الحياة دايما تعلمنا كل يوم درس جديد، مرات نفرحوا، مرات نحزنوا، ومرات نفقدوا اشخاص يعني ما كناش نتخيلوا في اي يوم راح نعيشوا من غيرهم. مؤخرا تاثرنا بزاف بزاف بالاحداث اللي صرات، يعني الحمد لله على كل حال. الحرائق والخسائر بانواعها، وصدقوني يعني كيما كانت النار شاعله في البلاد وفي الغابات وفي المحاصيل الزراعية، كانت النار في الفراق والموت شاعله في قلوبنا، لانه فقدنا شاب من العائلة يعني في مقتبل العمر، هو يكون بن لوسي يعني وليد خو زوجي، ربي يرحمه ويغفر له ان شاء الله. ترحموا عليه البنات ودعوا له ميمته ان شاء الله ربي يصبرها ويبدل محبته بالصبر ان شاء الله. في هذا يعني هذا المواقف نطلبوا برك من ربي سبحانه يعطينا القوة يعني باش نتحملوا، يعني ماشي سهلة. هذا الشيء فكرنا انه يعني الدنيا قصيرة بزاف بزاف، والجميل يعني فيها انه لازم نتركوا ورانا الذكر الطيب والكلمة الحسنة، يعني اسمحوا لي البنات، والعمل الصالح. خلونا ما نأجلوش المحبة، ما نأجلوش يعني الكلمة الطيبة، ما نأجلوش التسامح، نسامحوا بعضنا ونكثروا من الدعاء لأنفسنا، يعني نحتاجوا بزاف ندعوا لرواحتنا يعني، وندعوا اللي فقدناهم، ربي يرحم موتانا وموتى جميع المسلمين، وربي يصبر كل قلب مكسور. رغم الحزن نبقاو نحمد ربي على كل شيء، نعمته واسعة، وربي عطانا نعمة النسيان، لولا نعمة النسيان لو كان رانا يعني الله أعلم. نواصلوا يعني حياتنا بالأمل، ونطلبوا من ربي إن شاء الله القوة والسكينة، وربي يجعل أيامكم كلها خير وبركة، ويخفف عليكم أعباء الحياة، وربي يحفظ لكم إن شاء الله أحبابكم ووليداتكم إن شاء الله. كما راكم تشوفوا، لهنا بنتي كملت خملتها وعاودت رجعت. شوفوا هذيك الطاشة اللي قلت لكم، طلقت لي فيها ما على باليش كاش سائل تاع زيت ولا عفسه. هذه هي النتيجة النهائية، شوفوا لي خملتها الله الله. يعني انا chambre تي متواضعة، ان شاء الله يقدرني ربي وندير ما خير. برك نكونوا صحاح. ولهنا جيت نشارك معكم الوصفة تاع الدورما سردين. كان الزوج ربي يحفظه جاب لنا يعني سردين وكان رقيق بزاف، ما قدرتش نديرو مقلي. هنا درت une sauce tomate العادي كيما نديروها، ودرت لها les épices تاع الحوت وخليتها تكتك شوية. وجيت هذاك الحوت نقيته ونحيت له هذاك الشوك تاعو، درت له شوية كمون، شوية les épices تاع الحوت، ودرت المعدنوس عرسه قارص، ودرت لهنا يعني كمية من الروز كنت طيبتها يعني 90%، parce que الحوت تاعنا ولا السردين ما فيش الروح، غالية ولا زوج يكون موجود معانا. كما راكم تشوفوا درت كامل هذو الامور وعجنتهم مليح بيدي ودرتهم كويرات، يعني كامل نعرفوا دورما سردين. لهنا la sauce تاعي كانت ولا الطوماطيش تاعي كانت طابت شوية، كنت درت حبه طوماطيش سكرفجتها وشوية ثوم سنينه تاع ثوم كما قلت لكم، وكمون و les épices تاع الحوت وشوية زعتره. انا عندي غير يعني الاوراق تاعها، ما عنديش هذاك العود واش كان بقالي في ال pâte درت. ولهنا شوفوا كيفاش كورتهم ونديرهم يطيبوا بعد ما كنت برقت بشوية تاع الماء، نص كاس تاع الماء، parce que ما راحش يدي معنا وقت طويل. الروز طايب والسردين تاعنا ما فيش الروح، خلوه يتجمر على نار هادية، راح يجيكم اروع مما يكون. هذه الوصفة يعني سهلة مهله وصيفيه بامتياز، تقدري تزيدي معاها روز، تزيدي معاها واش حبيتي. انا كليناها حنايا بالخبز وشلاضه، وما ربي وش ما ربي رزقنا الحمد لله على النعمة، ربي يحفظها من الزوال. وشهيتكم في الجنة حبيباتي، واللي شهيتها تسمح لي. لهنا كنت درتهم كامل يطيبوا على نار خفيفة، يعني ما تزيدولوش باش ما يتحلوش معكم الكويرات تاع السردين تاعنا، parce que ما راناش دايرين لهم البيض ولا عفسه تشدهم، هو ما راحش يعني يتحلوا، parce que هذاك الروز فيه نشا ما راحش يخليهم يتحلوا. mais ما تزيديلهمش النار بزاف باش ما راكي تعرفي باش ما يتحلوش. شوفوا لي كيفاش جا، يعني جاي شهي. ولهنا هو فطورنا واجد، شهيتكم في الجنة حبيباتي، مع كاس قازوز، ربي يدومها النعمة علينا ويحفظها من الزوال. كما راكم تشوفوا هذا في روتيننا تاع اليوم، وكنا يعني بعد الغياب على الدار ثاني ما كناش في الدار. راكم تعرفوا كي تكون عندك الجنازة في الأهل تاعك ولا في الأهل الزوج ما تكونيش. الحمد لله على كل حال، وربي يصبر ميمتو، والله غير خلانا يعني فراغ كبير. لهنا كما تشوفوا الكوزينة كانت تضرب تقلب، ما الله غالب، كنا اللي كان يجي للدار ياكل شي حاجة ولا عفسة يخليها ويروح، ما كناش نقدروا نقعدوا ننظفوا كل حاجة. لهنا جات بنتي غسلت كامل هذاك الماعن، وغسلت كامل هذاك ال faïence و l'évier، غسلت كامل هذيك يعني الرخامة عفوا و la plaque، نظفتها لي الله الله. نظفت الكوزينة، تصبح لنا تعشينا نقية عفوا. كما راكم تشوفوا كانوا ماء بزاف ماعن شوية، ما حبش ديرهم في la vaisselle، كانت العين قوية، كانت la citerne برك. غسلتهم ونظفت ال potager تاعنا ورجعته يعني شعشعيل. نعلموا بنياتنا يدخلوا معانا، يعني يتعلموا ويزيدوا هما يعودوا يتحفزوا وحدهم، يحبوا يخدموا الشغل. ان شاء الله بنياتكم كامل يعاونوكم، يعني ماشي ساهل باش تدخليهم الكوزينة، mais لازم من ذاك تكوني صارمة، لازم الدالة الدالة ثم الدالة باش ما يتعاندولكش. وإلا كانت طفله وحده يعني وحدها حتى تجي تعاونك، وإذا كانوا يعني أكثر من اثنين لازم الدالة، لازم تفرقي عليهم الشغل، كل وحدة تعطيها جهة تخدمها هكذا باش يتفاهموا. لهنا كملت غسلتهم كاملين وراغونت يعني الرخامة، راغونت l'évier، راغونت هذاك ال faïence اللي راهو كامل مع ال potager، وشلت المعينات كيما راكم تشوفوا. يعني ماشي حاجة اللي تعييهم، كان يعني ما كانش احن من قلب الام على ولادها. لو كان جات يعني حاجة اللي تعيي ما راحش نعطوها لهم، impossible. mais لازم من ذاك يعتمدوا على انفسهم ولازم يخدموا، يعني مع الوقت مع الحياة يكونوا عاملين على رواحتهم ويكونوا واجدين لاي ظرف، يكونوا وحدهم، يكونوا كيما اللي راهم ربحوا الباك الف الف مبروك عليهم، يروحوا للجامعات ويروحوا للاقامات الجامعية، يسيبوا رواحهم يقدروا يعيشوا. تغسل حويجاتها ولا تغسل ماعنها ولا طيب لقمة تاكلها، يعني déjà في الافادة. لهذا الشيء اللي لازم نعلموهم à l'avance، ماشي حتى الدقيقة هذيك وتعود تعيط لك في التليفون ماما واش ندير واش ندير. معليش ما تغيظكش كي تعود تخدم في الشغل، تغيظك كي تكون حاصله وما تقدرش تسلك راسها، هذيك اللي ثم تيك تندمي تقولي لو كان سيفت عليها تخدم الشغل وما تبقاش يعني تخزر بالعين وما تقدرش تطيب حاجة تاكلها ولا تغسل حوايجها تلبسها. يعني راكم تعرفوا احنا ايماتنا بكري علمونا الشغل، علمونا كل شيء، علمونا المسؤولية، والحمد لله رانا متحملين مسؤولياتنا في ديارنا مع ازواجنا والحمد لله. شوفوا لي كيفاش رجعت الدنيا تشعل شعيل. لهنا لحقنا لاخر الفيديو، نتمنى الفيديو كان فيه شوية تحفيز، شوية طاقة ايجابية، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد وروتين جديد. مع الف الف سلامه.